فاضل ان احنا نتكلم على النقطة السابعة اللي هي المحتوى اللي موجود جوه الابروتشز لازم يبقى فيها الحاجات اللي جاية دي. كل الابروتشز فيها الحاجات دي. اول حاجة ان لازم يكون في عملية بيريورتايزيشن، بعمل فوكس عليها او بعرف اعمل لها ايدنتيفيكيشن في المؤسسة، ان اعرف اقول ايه اولويه التحسين في انهي حته. النقطه الثانيه ان لازم اعرف اعمل تجميع وقياس للديتا، اعمل ميجر وكولكت. عملت ميجر وكولكت، اقيم الوضع الحالي، لان انا خلاص انا لما جمعت الديتا وعملت لها قياس معناها ان انا خلاص حولتها من ديتا عاديه الى انفورميشن. الانفورميشن اداني حاجه اعمل بيها ديسيجن ميكنج، فهقيم الوضع اقول ده الوضع ده كويس ولا لا. لما قيمت الوضع الحالي هحط اكشن بلان عشان اصحح بقى الوضع الحالي اخليه احسن. يبقى انا احط اكشن بلان عشان اطبق. حلو. عملت تطبيق بايلوت كده صغير او كبير، لكن عملت تطبيق اعمل اسسمنت للتطبيق. يعني ايه؟ بعد ما عملت التغيير باخد ارقام جديده، اجمع، اعمل ميجر تاني وكولكت داتا تاني عشان خاطر ايه؟ اقيم انا فين، وهل الخطه انا حطيتها دي فرقت معايا ولا لا. وكل ده وانا شغال وانا معايا تيم افكتيف. وهنتكلم على كلمه يعني ايه افكتيف تيم ان شاء الله قدام في التيمز. وان طول الوقت وانا شغال بالطريقه دي بالطرق دي لازم يكون بشتغل بيه statistical analytical tools. يعني انا بستخدم tools scientific في تعبير عن الميجر والمونيتورنج علشان الديتا لما تطلع لي ديتا حقيقيه، والقرارات اللي اخدها تكون قرارات بناء على ارقام علميه فعلا. اذا التولز دي احنا خدناها كلها في شابتر 4 اذا تتذكروا هذا الكلام. و كده يبقى انا خلصنا الجنرال كاركتر بتاعه الابروتشز، وهنبدا نتكلم في انواع الابروتشز اللي موجوده في السوق ونبدا نوضحها واحده واحده.